السلام عليكم مشاهدينا، تبارك الله عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة والامور معكم مزيانة، تبارك الله عليكم. في تاريخ الرياضة كما نعلم جميعا، يعني إلا رجعنا للور الى الوراء في تاريخ الرياضة في مختلف الازمان ومختلف الرياضات الكثيرة، فهناك العديد ونقدروا نقولوا الملايين من الابطال اللي هما كاين ابطال عاديين اللي نقدروا نذكرهم، لكن وبدون شك هناك واحد العدد اللي هو خلى البصمة ديالو فعلا حق البصمة. كاين ابطال اللي هما بقاو يعني كمثال وبقاو كذكرى، والناس الأغلبية فيها كتهضر عليهم وكذلك كتاخذهم كقدوة. فهاد الناس هما أبطال كان عندهم واحد العزيمة من حديد اللي وصلتهم إلى القمة، ومنهم هذا البطل ديال اليوم اللي غنهضروا عليه، فهو بطل عالمي وخلى في التاريخ ما يقال عنه هو بطل مسلم، يعني اعتنق الإسلام وكان في ديانة أخرى، وكان بطل خلى يعني واحد الأثر كبير والناس كتتابعه عالميا والناس كتحبه، فهو بطل في القمة. تابعوا معايا وما تمشوش فين، فالقصة غتعجبكم بزاف. القصة ديال البطل هذا غتعرفوا منها العديد من الأشياء اللي ما كنتوش كتعرفوها. فقصة اليوم غتكون إن شاء الله على هذا البطل العالمي السابق في رياضة الملاكمة المعروف، لكن في قصة اليوم غنتحدثوا على التفاصيل الحياة ديالو. كما كنعرفوا فبزاف ديال الأبطال كنعرفوهم وكنعرفوهم بالاسم ديالهم، كنعرفوا فقط بعض التفاصيل القليلة عليهم، لكن اليوم غنسمعوا تفاصيل الحياة ديال هذا البطل اللي سميتو محمد علي كلاي. الحياة ديالو منذ البداية، منذ النشأة ديالو، يعني الحي اللي ترعرع فيه والعائلة اللي ترعرع فيها وكيفاش عاش الحياة ديالو والتفاصيل ديال التجربة ديالو في هذه الرياضة، يعني منذ البداية إلى أن أصبح بطلا. كيفاش عاش والأمور ديالو يعني بالتدرج. غتعرفوا على تفاصيل كثيرة اللي ما عمركم عرفتوها على حياة البطل الملاكم العالمي السابق محمد علي كلاي. بقاو معايا، فالقصة رائعة جدا. ما تنسوش واحد اللايك وسبسكرايب وكذلك تفعيل زر الجرس. محمد علي كلاي ولد في 17 يناير عام 1942 باسم كاسيوس مارسيلوس جونيور كلاي، جونيور، في ولاية كنتاكي بالولايات المتحدة الأمريكية. ولسوء حظه كما يقولون، فقد كان في واحد الزمان، في واحد العهد اللي كان يعني الناس ذو البشرة السوداء كانوا يعانون من الميز، من التمييز. يعني كان هذا المشكل كان مشكل كبير، واللي عانى منه محمد علي كلاي منذ بداية نشأته. بهذا الدافع ديال هذا التمييز، فمحمد علي كلاي كان عنده واحد الشغف، واحد الشحنة داخلية اللي هي قوية، وحافز اللي بغى يولي شي حاجة، بغى باش يفرض الذات ديالو. فهذا أمر طبيعي. فبدا الرياضة ديال الملاكمة في سن 12، يعني 12 سنة بدأ في الملاكمة. فخدا واحد البطل عالمي أمريكي إفريقي شهير سميتو شوغر راي روبنسون. هاد شوغر راي روبنسون كان هو المثال ديال محمد علي كلاي. خدا بحال المينتور، خدا واحد المثال اللي غيتانسبيرا به، اللي غيولي يقوي المهارات ديالو ويبقى يتبع هذا البطل هذا وكيحاول باش يولي بحالو. فهنا بدات المسيره ديال محمد علي كلاي، وبدا كيعطي في الملاكمه مزيان حتى وصل لسن السادسة عشرة، يعني 16 سنه. فربح في اول بطوله ديال الهواة، ربح واحد الملاكمه، وهنا بدا التالق ديالو وبدا البروز ديالو. وهنا هذه الانطلاقه ديال محمد علي كلاي منذ بدايه مشواره مع الرياضه. فرغم هذه المشاكل اللي كانت كتواجهه مثل العقبات، فهي مشاكل كانت صعبة جدا، ورغم ذلك فهو ما خلاهاش تهزمه، بل بالعكس هو اللي هزم المشاكل ديالو وطلع إلى القمة منذ البداية. فكان صعب وكان صلب وكان عنده تحدي كبير، فبقيادة المدرب دياله جو مارتن اللي قادو وعلموا أساسيات الملاكمة، وكان كيتميز بالسرعة وكذلك البديهة ديالو ومباغتة الخصم. كان تعلم هاد التقنيات كلها وسقل الموهبة ديالو، فهو كانت عنده واحد الشحنة ديال هاد المشاكل اللي كانت يعيشها وبغى بها باش ينطلق
ويكون شي حاجة كبيرة اللي غتعطي للعالم وغيعكس نظرة العالم إلى يعني البشرة السوداء بأنهم ناس يعني غير مؤهلين أو كذا أو كذا، لكن عكس هذه النظرة وراهم بأن الإنسان من هاد الناس هادو يقدر يعطي الكثير. فهنا هذا الملاكم الفذ والقوي، فهنا تعرف بواحد الصفة اللي هي خاصة به مع الملاكمين اللي في نفس الحجم ديالو، فكان كيتميز بالسرعة والدهاء وكذلك بالضربات القاضية وسرعة إباغة الخصم ديالو. فهنا لعب محمد علي كلاي في مقابلات عديدة كهاوي من الهواة، فلعب 105 ديال المقابلات اللي فيهم فقط خسر في 5 ديال المقابلات وربح 100 مقابلة. ومن هنا بدات المسيرة ديال محمد علي كلاي وبدا يبان كلاعب دولي عالمي، وبدا الاعتراف به كملاكم عالمي قوي وسريع، وبدا الاعتراف به بأنه من أفضل وأجود الملاكمين في ذلك الوقت في ذلك العصر، بالسرعة ديالو بالقوة ديالو بالضربات القاضية وكذلك بالبديهة ديالو. فهذا اللاعب يعني بدا كان صلب وبقى صلب وزاد في تطوير المهارات ديالو اللي جعلو أنه يوصل لتحقيق هاد الإنجازات العظمى اللي كنعرفوها وشفنا بعض المقابلات ديالو. فهو كان خصم قوي جدا اللي كيتضرب ليه 1000 حساب من كل الملاكمين، وكان خدا واحد الشهرة عالمية، ومنذ البداية يعني بدا كيتشهر وبدا كيتعرف، ومن هنا يعني غيوصل إلى القمة. وفي الأخير لابد من التطرق إلى موضوع إسلام محمد علي كلاي. فهذا الموضوع وهذه النقطة بالضبط فهي كتشكل واحد يعني البداية ديال حياة أخرى لهذا البطل. فهو غير الاسم ديالو من اسم كاسياس إلى اسم محمد علي. فهذا التغيير أعطى ليه واحد يعني الانطلاقة جديدة في الحياة ديالو، وأعطى ليه واحد الانشراح ديال الصدر، وهذا البطل عجبته هذه الحياة ديال الدينية الإسلامية، فدخل إلى يعني أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعجبو الحال وفرح بهذه الوضعية هذه الجديدة. وكان هذه المسألة هذه عرفت واحد الجدل من بزاف ديال الأوجه وبزاف ديال الناس اللي هما اعتبروا بأنه واش هذا تحول حقيقي أو لا كذا أو كذا، لكن كان هذا البطل دخل يعني بصفة رسمية إلى الدين الإسلامي واعتنقه وغير الاسم ديالو، وتغيرت الحياة ديالو 180 درجة إلى ما هو أحسن بكثير. فمحمد علي كلاي هذه هي الحياة ديالو، فكانت الحياة ديالو كلها كفاح وبطولات، وهو رمز ومثال ديال الصمود ديال الناس اللي رغم أنهم في أشد العواصف ديال يعني المعاناة ديال التمييز كينطلقوا وكيشتغلوا يعني بواحد القوة وواحد الثبات من أجل الوصول إلى تحقيق الهدف. يعني هذا البطل يعني هو من الأبطال اللي هما في القمة، يعني اللي كنعرفوهم جميع، لكن التفاصيل ديال الحياة ديالهم كنعرفوا منها القليل، فالكثير من الناس تعرفوا القليل من التفاصيل ديال الحياة ديال هذا البطل. فأنا حاولت أنني نختصر القصة ديالو في ملخص، يعني هي قصة كبيرة وكتعطى كمثال ديال الناس اللي كتبغي تقاوم ورغم الظروف الصعبة. يعني عرف واحد الظروف اللي هي أصعب بكثير، يعني كان لقى واحد التهميش ولقى واحد المشاكل، بانه كان ذاك الوقت في التمييز ما تيخليهمش يديروا بزاف ديال الحوايج، ما تيخليهمش يريحوا في المرافق العموميه، حتى في التدريب تلقى مشاكل. لهذا ديك الشحنه كتبان لك من هذا البطل كيفاش كان تيضرب بالضربات القاضيه، كان ذلك في النفس ديالو، كان واحد الجرح عميق اللي جعلو انه غيشتغل بقوه وبثبات باش يعطي يعني واحد النتائج اللي هي ابهرت العالم، ماشي غير ابهرت يعني المحيط ديالو والناس اللي حداه، ولكن ابهرت العالم باسره. هذه هي قصه اليوم. ملي وصلتوا لهذا الوقت من الفيديو فتبارك الله عليكم عجبكم الفيديو، ونتمنى انكم تبارطاجيوه في نطاق واسع، يعني ديروا الشير والتعليقات ديالكم. عافاكم ما تخليونيش بلا تعليقات. تبارك الله عليكم، شكرا، والى فيديو قريب ان شاء الله.